مكسر الدنيا كلها وهو ما يتكسر، وب 249 دولار بس. السلام عليكم. X9A هو اخر جهاز صدر من اونر اللي مسوي ضجه بسبب شاشته اللي ما تنكسر. الشاشة تجي من نوع ال AMOLED وتدعم اكثر من مليار لون، بتردد 120 هرتز، وبحجم 6.67 انش، وبدقه ال Full HD Plus. وسبب قوة تحمل الشاشة للصدمات، استخدمت اونر زجاج مقوى بسمك 0.65 ملم، وهذا سبب تحمل الضربات والصدمات. اما المعالج راح يكون من شركة كوالكوم سناب دراجون 695 المعروف، ويجي ب RAM 8 جيجا بايت على النسختين، ال 128 جيجا او ال 256 جيجا. وشغله اضافية بنظام ال Turbo RAM اللي راح ياخذ 5 جيجا من الذاكرة ويضيفها لل RAM الاساسي، وهالشيء راح تلاحظه بالالعاب القوية وبسرعة الاستجابة. اما البطارية بسعة 5000 ملي امبير، ومنفذ الشحن من نوع Type C. اما الكاميرات فتكون ثلاث كاميرات، الرئيسية بدقة ال 64 ميجا بكسل بفتحه عدسة 1.8، والعدسه.